السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل وصفة لذيذة جدا من وصفات العيد. هي اكتر حاجة بتخلص في الحاجات اللي احنا بنعملها، واول حاجة بتخلص كمان. هنعمل ميني تارت بنفس العجينة بتاع بسكوت الزبدة اللي احنا عملناها مع بعض. وصفة سهلة جدا وبسيطة قوي، ان شاء الله تعجبكم وتقدروا تطبقوها بكل سهولة. احنا هنعمل العجينة تاني بس هنختصرها شوية، وانا هحطلكوا اللينك البسكوت في صندوق الوصف. احنا هنعمل 500 جرام زبدة بدرجة حرارة الغرفة، 250 جرام سكر بودر، بيضتين بدرجة حرارة الغرفة، باكت فانيليا او 2 باكت اللي يريحك. طبعا اللي هيعمل ميني تارت بس يعمل نص المقادير، علشان ده الميزان اللي احنا هنعاير بيه. علشان انا عملت المقادير دي، عملت منها البسكوت وعملت منها كمان ميني تارت. انا هسيب لكم بالظبط المقادير بالنص الكمية دي في صندوق الوصف. هنضرب الزبدة مع بعض كويس بالمضرب كويس لحد ما يبقى قوامها هش وكريمي. ما تيأسيش من الخطوة دي علشان ممكن تاخد مننا ربع ساعة. بعد كده هنضيف سكر البودر وهنضرب برضك كويس جدا لحد ما نوصل للقوام الهش والكريمي، وكمان الزبدة تفتح معانا. نشتغل في مكان بارد علشان الزبدة ما تسيحش وتخرج من العجين. هنلم الجوانب عشان يمتزجوا جدا مع بعض. هنضرب تاني. بصوا كده القوام بقى هش خالص والزبدة بقى لونها فاتح خالص. هنضيف البيض، مجرد ما اول بيضة تختفي هنضيف التانية على طول، ونضيف الفانيليا ونضرب تاني لحد ما تختفي خالص، وهنضرب كويس قوي. بعد كده هنضيف الدقيق. طبعا نستخدم دقيق متعدد الاستخدامات، ما ينفعش نستخدم دقيق مخبوزات خالص عشان هيطلع حاجة ناشفة معانا، او نستخدم دقيق مخصوص للكحك والبسكوت. هنلم العجينة بس، احنا مش بنعجن، احنا هنلم بس العجينة لحد الدقيق ما يختفي. كده العجينة جاهزة معانا. اول ما الدقيق ما يختفي كده العجينة بتبقى جاهزة معانا. دي العجينة مناسبة للقمع وكيس الحلواني. لو عايزاها للمكبس او طبعا لو هنعمل بسكوت يعني بنسيبها تستريح شوية في التلاجة. لو هنعملها بمكنة البسكوت، احنا هنعمل هنا ميني تارت هنحطها في ورق الاسترتش ونسيبها تستريح في التلاجة. دي القوالب اللي انا بعمل بيها. طبعا بعد ما خرجتها بعد نص ساعة من التلاجة. دي القوالب بتاع ميني تارت اللي احنا هنشتغل بيها، بنجيبها من اي محل مستلزمات حلواني. الواحدة تقريبا بجنيه او ب2 جنيه. وهنفرد بيها العجينة كده. انا عايزاها بتبقى جوه القالب بتبقى عاملة زي الورقة كده بالظبط، خفيفة جدا، عشان لو تخمد معاكي هيبقى طعمها مش حلو وهتبقى مكبوسة عجينة. نعملها بالمنظر ده كده، بنحاول نشكلها وندوس عليها بصباعنا لحد ما تبقى خفيفة خالص جوه القالب. زي ما انتم شايفين كده. نشكلها بالراحة خالص. اهم حاجة تطلع خفيفة معانا لانها بتنفش شوية في الفرن. انا بحتة العجينة الصغيرة دي عملت حوالي 40 واحدة، علشان كده بقولكوا هنقسم المقادير على 2. هندخلها فرن فرن سخن لحد ما تاخد اللون اللي انتوا شايفينه ده. طبعا القوالب بتخرج منها بسهولة، مجرد ما بنقلبها كده على ايدينا بتخرج بسهولة جدا. معايا شوكولاتة مسيحاها على حمام بخار. هنحط كده بشكل عمودي الميني تارت كده في الشوكولاتة، واشكله بقى واحدة ابيض وواحدة اسود بالمنظر ده كده. حلو جدا وان شاء الله يعجبكم. نعمل الكمية كلها وبعد كده نسيبها تنشف خالص، وبعد كده نكمل شغل فيها. كده هي نشفت معايا. دي مربى حليب بنشتريها برضو من المستلزمات الحلواني، مش غالية يعني، ربع كيلو تقريبا ب10 جنيه او 15 جنيه. وبنشكل زي ما انتم شايفين كده. وطبعا النوتيلا برضو اللي احنا عملناها مع بعض هنشكل بيها. وممكن نضيف مكسرات حسب ما انت ما تحبي، وهي اللي اصلا لو ما ضفتيش مكسرات هي كده شكلها حلو قوي ولذيذة جدا. دي النوتيلا اللي احنا عملناها مع بعض. هسيب لكم طريقتها في صندوق الوصف. شكلي بقى زي ما انت عايزه وزي ما تحبي. حطي مكسرات او حطي فول سوداني، سيبيها كده ساده بالمربى او النوتيلا بس، حلوه جدا. هي نفس عجينه بسكوت الزبده، بس لما بنعملها بالطرط طعمها بيختلف خالص وأكنها مش بسكوت زبده خالص. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. بفكركم تعملوا لايك وشير للفيديو، واللي اول مره يتابعنا يفعل الجرس ويشغل ويشترك في القناه عشان يقدر يتابع كل جديد. ده كده بعد ما خلصنا الكميه كلها. حلوة قوي وهتعجبكم جدا.
ولازم تجربوها وتقولوا لي رايكم. وطبعا اللي محتاج اي وصفه يقدر يكتبها لي في الكومنتات وانا احاول اطبقها قريب. شكلها حلو قوي ولذيذه جدا. اكتر حاجه بتخلص واول حاجه بتخلص، او ممكن اصلا ما بيجيش عليها العيد اصلا وهي موجوده. الولاد بيفضلوا يتسلوا عليها كده واحده واحده. شكلها حلو قوي زي ما انتم شايفين، تحفه فنيه لوحدها. ده غير الطعم طبعا في دنيا تانية خالص. ان شاء الله تكون الوصفه عجبتكم، ونتقابل في فيديو جديد ووصفه جديده مع وصفه وفكره مع رباب. كل سنه وانتم طيبين.